الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة هيا على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أصلي فرض العشاء إماما الله أكبر كبير والحمد لله كثيرا لا شريك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليك أشهد أن لا إله اللهم صل الله أكبر بسم الله الرحمن الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات السلام السلام أشهد أن الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم أنت السلام منك السلام إليك يعود السلام فإن ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام إلهي أنت مولانا سبحان الله وبحمده دائما أبدا الحمد لله الحمد لله على كل نعمة حال ونعمة الله أكبر الله كبير والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأسيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد النائمين حمد الشاكرين حمدا يوافي مكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وتقضي لنا بها جميع الحاجات اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا ربي اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا تقبل دعاء بحلالك حرامك اللهم اغفرنا بحلالك عن حرامك وولنا بفضلك عما سواك وبطاعتك عما سيأتك ربنا صلى الله على سيدنا محمد السلام عليكم الحمد لله رب العالمين سر الفاتحة
As-salatu sunnat tarawih rak'ataini jami'atan rahimakumullah. As-salatu la ilaha illallah. As-salatu jami'ah. La haula wala quwwata illa billahil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فضلا من الله تعالى ونعمة ومغفرة ورحمة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الأخلفة الأولى سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه الصلاة جامعة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات المباركات الصلوات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله فضلا من الله تعالى ونعمة ومغفرة ورحمة اللهم صل على سيدنا محمد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليك يا نبي. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الخليفة الثاني سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. الصلاة جامعة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. فضلا من الله تعالى ونعمة ومغفرة ورحمة. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات المباركات أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الخليفة الثالث سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه. الصلاة جامعة. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات السلام عليك السلام علينا أشهد أن لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله فضلا من الله تعالى ونعمة ومغفرة ورحمة. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. التحيات أشهد أن لا إله إلا الله اللهم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله. الخلفة الرابع سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه. الصلاة جامعة لا ولا قتل بالأديم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات المباركات أشهد أن السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله فضلا من الله تعالى ونعمة ومغفرة ورحمة اللهم صل على سيدنا محمد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات المباركات الصلوات الطيبة السلام عليك أيها النبي السلام علينا وعلى عباد الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن اللهم صل على سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اجعلنا من الإيمان كاملين اللهم اجعلنا من الإيمان كاملين واجعلنا من فتنة الماء واجعلنا وسلمنا من فتنة المحيا والموت وسلمنا من فتنة المسيح
اللهم اغفر بحلالك عن حرمك وولنا بفضلك عمن سواك ربي اجعلني مقيم السنة من ذريتي ربنا تقبل دعاء اللهم تقبل يا الله اللهم يا الله يا الله اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين يا الله اللهم سلمنا يا الله من فتنة المهين اللهم اغفر بحلالك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين الصلاة سنة الوتر ركعتين جامعة رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله. الصلاة جامعة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات المباركات الصلوات الطيبات السلام عليك أشهد أن لا إله إلا الله في العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الصلاة سنة الوتر ركعة جامعة رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله. الصلاة جامعة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله الله أكبر.
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم ألف أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد رب صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات أشهد أن لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح أشهد أن لا أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah wa syukurillah wa ala nikmatillah la hawla wa la quwata illa billah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid amma ba'du. Yang saya hormati dan yang saya ta'zimi kepada segenap pengurus takmir daripada Masjid An-Nur, kepada segenap jamaah baik jamaah sholat 5 waktu dan yang lainnya, semoga panjenengan semua selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, selalu berada di dalam ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala,
dan selalu diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, di dalam Al-Qur'an dikatakan ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah innallaha ma'as-sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, memintalah tolong kalian semua dengan cara bersabar dan bersolat. Dalam artian solat di situ adalah berpasrah diri kepada Allah, mengetahui kapasitas kita sebagai hambanya dan selalu berada di dalam ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Innallaha ma'as sabirin, karena sesungguhnya Allah itu selalu bersama dengan orang-orang yang sabar. Di dalam sebagian tafsir Al-Qur'an dikatakan as-sabru itu adalah kata lain atau kinayah daripada puasa. Puasa kita ketahui bersama kita harus bersabar dari segala macam hal, terutama dari hal-hal yang memang berkaitan dengan perkara yang membatalkan puasa. Bukan hanya sekedar perkara yang membatalkan puasa, tetapi juga perkara yang membatalkan pahala puasa. Maka oleh sebab itu mari kita betul-betul bisa menjaga dengan sebaik mungkin, baik itu daripada tingkah laku kita, baik itu daripada ucapan kita, baik itu daripada perilaku kita, baik itu daripada jari-jari kita, baik itu daripada semua halnya. Oleh sebab itu, para hadirin yang dirahmati oleh Allah, sabar itu bukan hanya sekedar menahan lapar, menahan haus, tetapi lebih daripada itu adalah salah satu dari makna sabar itu sendiri adalah kita mengetahui hak-haknya saudara-saudara kita sesama muslim. Kita terkadang mohon maaf begitu peduli luar biasa kepada orang yang berada jauh di antara kita, tetapi kita kadang tidak begitu peduli dengan orang-orang yang berada di sekitar kita. Padahal syariat agama Islam itu selalu memiliki prioritas. Al-aham fal-aham tumal aham. Lakukan semua hal syariat-syariatnya Allah yang berkaitan dengan kebaikan, dimulai dari sesuatu hal yang paling penting, yaitu orang yang berada di sekeliling kita, saudara, kerabat, keluarga. Kemudian yang agak penting, yaitu tetangga, teman kerja, dan seterusnya. Kemudian yang lebih penting yaitu bisa skala Kabupaten Probolinggo, bisa skala provinsi, bahkan bisa skala sesama umat muslim sedunia. Dalam hadisnya Nabi dikatakan hakul muslim alal muslim sittatun. Haknya orang muslim terhadap orang muslim yang lain itu ada 6. Wa ma hiya ya Rasulullah, apa 6 itu kata sahabat? Dijawab oleh Nabi, idza laqaitahu fasallim alaih. Ketika kalian bertemu, maka uluklah salam, maka salinglah menyapa. Dengan cara apa? Dengan bahasa kalian masing-masing. Dengan kebiasaan kita setiap hari seperti apa, dengan hal-hal yang baik yang kita lakukan seperti apa. Cuman alangkah lebih baiknya ketika kita mengucapkan dengan cara assalamualaikum kepada siapapun, baik yang kita kenal maupun yang tidak kenal, baik yang berbuat baik dengan kita maupun yang tidak berbuat baik dengan kita. Jangan sampai kita itu tidak menyapa kepada teman, kepada kerabat, tetangga karena mereka tidak menyapa kita. Jangan sampai. Dalam artian jangan sampai kita itu juga sama-sama jadi atau memiliki leher McTyson. Dalam artian leher yang tidak bisa toleh kanan, toleh kiri, kaku, lurus, kenceng ke depan. Ketika saudara atau teman-teman kita juga begitu. Terus apa bedanya kita dengan mereka? Itu yang pertama. Yang kemudian yang kedua kata Kanjeng Nabi, wa idza da'aka fa'ajibhu. Ketika mereka mengundangmu, maka tunaikanlah undangannya. Ketika mereka memanggilmu, maka tunaikanlah panggilannya. Selama kita mampu, selama tidak ada halangan di dalam diri kita, maka kita harus untuk mendatangi, melakukan itu semua. Maka oleh sebab itu di dalam syariat, di dalam urusan masalah pernikahan,
hukum mendatangi walimah itu hukumnya wajib. Tetapi kalau hukum mendatangi resepsi itu tidak wajib. Karena di dalam walimah itu biasanya terdapat sesuatu hal yang lebih sakral daripada itu semua. Bukan hanya sekedar selamatannya, tetapi juga di dalamnya itu terdapat untayan-untayan doa yang mana doa-doa itu pasti adalah doa-doa yang terbaik kita panjatkan. Nabi Muhammad, kalau pakai metode Nabi Muhammad ketika mendapatkan dua undangan atau mendapatkan dua panggilan atau mendapatkan dua tawaran antara orang yang mampu dengan yang tidak mampu, maka Nabi Muhammad akan lebih mendahulukan untuk menunaikan yang tidak mampu terlebih dahulu, baru menunaikan yang mampu. Kenapa kok begitu? Karena hatinya orang yang tidak mampu itu jauh lebih peka, lebih perasaan daripada orang yang hatinya mampu. Karena secara ekonomi sudah cukup, secara kapasitas, secara jabatan semuanya sudah cukup, sedangkan yang tidak punya akan memiliki perasaan yang jauh lebih tipis dan lebih peka. Kemudian kata Nabi yang lain selanjutnya, wa idastan sohaka fansohlahu. Ketika mereka meminta nasihat kepada dirimu, maka nasihatilah. Siapapun ini, kenal atau tidak kenal, ketika mereka meminta nasihat kepada kita, maka kita harus memberikan nasihat. Baik yang meminta nasihat lebih tua, apalagi yang lebih kecil. Maka oleh sebab itu oleh para ulama dikatakan salah satu dari betapa pentingnya kita menjalin hubungan antar sesama, yaitu yang tua menyayangi yang kecil menghormati kepada yang tua. Dengan cara apa? Dengan cara kita memulai pada diri kita. Jangan nunggu orang lain menghormati kita baru kita menghormati mereka, tetapi mulai dari diri kita lah menghormati mereka walaupun mereka tidak menghormati kita. Kemudian yang keempat kata Kanjeng Nabi adalah wa idza atasa fahamdillah. Ketika mereka bersin kemudian memuji kepada Allah, mengucapkan alhamdulillah, maka fasyamitahu, maka seharusnya kita menjawab pujian daripada mereka. Kita juga membalas doa daripada mereka. Kemudian yang kelima kata Kanjeng Nabi, wa idza marido fa'idhu. Ketika mereka sakit, maka kita harus berkunjung. Jangan sampai kita itu melakukan sesuatu hal yang sunnah, tetapi kita sampai meninggalkan sesuatu hal yang wajib. Ada sebuah kisah ulama, pendek saja, singkat. Ada sebuah kisah ulama itu lebih memilih tidak melaksanakan sesuatu hal yang sunnah, baik itu umroh ataupun haji yang kedua dan seterusnya, daripada ketika dipilih daripada mengetahui atau mendengar ada saudara-saudaranya, tetangga-tetangganya yang kelaparan. Beliau ketika memiliki uang lebih memperdulikan tetangganya bagaimana, apakah sudah makan semua, apakah mereka sudah mendapatkan hal yang wajar, apakah mereka sudah mendapatkan hal yang layak dan seterusnya. Ada seseorang yang melakukan itu. Tetapi ada juga ulama itu yang sampai hukum wajibnya di dalam masalah melaksanakan haji beliau tidak ambil, karena beliau lebih memperdulikan kepada lingkungan sekitarnya. Karena begitu lomannya beliau kepada lingkungan sekitar, menjamin 40 rumah di sekitarnya itu semuanya mendapatkan kehidupan yang layak, sehingga ulama tersebut tadi tidak mendapatkan julukan atau tidak memiliki kemampuan untuk melaksanakan haji. Ada yang sampai seperti itu. Maka marilah, kalau memang kita mampu bisa melaksanakan keduanya, kita laksanakan keduanya, tetapi jangan sampai ada tetangga-tetangga kita yang merasa kelaparan dan seterusnya karena ketidakpedulian daripada diri kita. Kemudian yang terakhir kata Kanjeng Nabi, wa idza mata fattabi'hu. Ketika kita mengetahui, mendengar ada saudara kita sesama muslim meninggal dunia, maka seyogyanya kita mengikutinya. Mulai dari proses perawatan jenazah, kemudian dilanjutkan dengan sholatnya, kemudian dilanjutkan dengan cara
dengan mengantarkannya ke liang kubur kemudian ditutup dengan mendoakan kepadanya, karena di dalamnya itu kata Nabi kafa bil mauti wa idho, cukup dengan kematian akan menjadikan nasihat kepada diri kita. Para hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah, mari kita di dalam momentum Ramadan ini dikatakan asyamu junnatun, puasa itu perisai. Mari kita perisai diri kita, bukan hanya sekedar memperisai diri kita secara dohir, tetapi juga memperisai diri kita secara batin. Kita tata dengan sebaik mungkin hati-hati kita, kita tata sebaik mungkin perilaku-perilaku kita, kita selesaikan semua kebiasaan buruk-buruk kita di luar bulan Ramadan, kita khususkan pada bulan Ramadan ini menjadi orang yang betul-betul berusaha menjadi yang baik. Semoga dengan keberusahaan kita di dalam bulan Ramadan ini menjadi baik, kita ke depannya selalu dinilai menjadi orang yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma taqabbal ya Allah siyamana ya Allah, wa ruku'ana ya Allah, wa sujudana ya Allah, wa siyamana ya Allah, wa salatana ya Allah, wa takbirana ya Allah, wa tahlilana ya Allah, wa ruku'ana ya Allah. Allahumma ja'alna ya Allah minal maqbulin ya Allah, wa la taj'alna minal mardudin ya Allah. Ya ilahana wa sayyidana ya Allah, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin ya Allah, fansurna 'alal qaumil munafiqin ya Allah. Ya Allah, Allahumma ja'alna ya Allah min khiyari ummati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waj'alna ya Allah bi barakati Ramadan ya Allah tahta liwa'i nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu shauma ghadin an adai faradi syahri ramadhani hadhihi sanati fardun lillahi ta'ala. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.